ابني بس روح جيب لي درنفيس عدل وتعال بسرعة وليدي. مو لازم تقول لي جيب شو اسمه. لا وليدي، قابل انت عقلك دفتر، يعني لازم اقول لك جيب درنفيس لو بلايس حتى تفتهمني وتجيب بسرعة. ابويا الحنين، ابويا الغالي. ها ابني، على خير، وين طالع؟ والله طالع ويا جماعة شوية افتر. ها، طالع ويا جماعتك. لا تاخذ لك هاي الورقه، خاف تحتاج شيء تصرف. ابويا الحنين، ابويا الغالي. لك ما تقول لي هاي ايش تسوي؟ يابا دا اقرا، والله عندي امتحانات وزارية. لك بابا، يا اقرا يا وزاري، قوم خلينا نلعب لين نتونس نبوع عنا فيلم. قوم قوم قوم. ابويا الحنين، ابويا الغالي. شو هسه جاي للبيت؟ غير الساعة 8 بالليل، يعني تأخرت على البيت، لازم ارجع من وقت. ادري تطب 8 للبيت؟ شنو مخلف مرة اني؟ قبل 12 بالليل ما اريدك تلفي بالبيت، اطلع برا يلا. ابويا الحنين، ابويا.